إذاعة سلطنة عمان تقدم عين أخرى. عين أخرى. عين أخرى. عين أخرى. عين أخرى. نافذة المشرع على البوح والأسئلة. عين أخرى. عين أخرى يكتبها صالح بن علي العامري، تنفيذ مريم بنت عيسى البلوشية. عين أخرى. جارتي تتحرك في مقامها الأبدي. علي أن أتشرذم لأنني لا أستطيع أن أكون صفحة كاملة أمام وجهك العذب. علي أن أتشذر لأنك كلمات مخبأة في شغاف العناصر. علي أن أتشظى لأنك أهديتني بذرة اللهب. والليل عاصف والقدور تطير والأكواخ السعفية تتجذر في معنى الرماد. علي أن أقبض على حنيني إليك لأنني أحب راعي العصافير وحارس العهن المطاير. وعلي أن أجثو على السلم الصعب والطويل كي تخترقني رؤياك ويتعسف بي نداؤك وتتنزل علي من غياثك الرحمات. لا تكتئبي يا رفيقة دواري ونعاسي وليلة المكتوبة في الموجة القادمة. أقسم بالنور أن القمر أنثى، القمر أنثى، القمر أنثى. وأفرح كلما تأنثت الكلمات لأنها تذكرني بتائك المعلقة على صليب العذوبة المربوطة في شهوة الأمل والحرية. وأفرح بأن الثعالبي يؤكد بأن للجوار حق في كلام العرب. أشتاق إليك كأنني خيشوم سمكة تقطعت بها السبل بعد أن رماها الصياد خارج الماء. أشتاق إليك كأنني أدب على الحد وليس في رئتي سوى مخرز الموت أو شهوة الحياة. أحبك لأني أحيا في نقطة سماء. أنا الطامعة بالسماء. صوتك مرة أخرى كي يسكر بك الساحل والفنار والزمان تنشط ممحاته ليقول بأننا التقينا الآن للبارحة وأننا طازجون في الود والفتنة والأشواق. زعنفتك مبللة بعد أن مضيت إلى أكثر البحار قتامة ودكنة. وعيناك تتمرأيان في العبث والواقع بكآبة جليلة، لكنك هنا الآن تعزفين على آلة الزمان الهارب من سطوة الآفل ونكتة المندثر. ما أعذبك وكنت تحملين إلي سمكة كبيرة في يدك الصغيرة من أسماك رحلة جدك الصباحية. ما أشهاك والشمس تلتمع بك والمسافة تحبل بالحناء والقدر
يتدثر في فاكهة الضحى. ما أنبلك أيتها الخبيثة الصغيرة، حتى في لسانك الذي يوزع الشتائم على الأقربين والأبعدين. ما أحلاك وقد رأيتك مرة في مدينة بعيدة، حلما نزقا أو حقيقة دامغة، تمنحين للعابرين يا سمين آخر الليل. كما أستطيع أن أكبر وأصغر صورة ما على شاشة الحاسوب، كما لو كنت ألعب لعبة الحضور والغياب، التمرئي والتلاشي، أستطيع الآن أن أراك في داخلي صغيرة أو كبيرة، في المهد وفي اللحد، في الطفولة والكهولة، في الريحانة وفي الماء، في الأرض وفي السماء، في عمان أو في الصين، في عين الملاك وفي جوف الوحش، في الرماد وفي الحديقة، في السر وفي العلن، في الصائت وفي الجاهر، في الربيع وفي جناح الفراشة. لكنك وهذه لعبتك أيضا تحجرين حدقتي وبصيرتي، وتوقفين سير الحركة في الصورة الخالدة، تمشين في الوقفة التي لا تتحرك أبدا إلا لكي تتحرك في مقامها الأبدي. راهن إن العيون مرض، والنوافذ مرض، والجيران مرض، والطفولة مرض، والصباح مرض، والسفر مرض. لذلك أحس بالعافية فيها جميعها، وأحس بأنني أتعلق بأستارها النقية، وأنخلع في بروقها، في وحشتها وحنانها وإشاراتها الصمدية. كنت تقودين امرأة عمياء، والآن أتسلم الشرف أن تقوديني إلى الينبوع. كنت تروضين لي الجدران لكي أحتضن معناك، والآن كل تلك الجدران اندكت، فقد استوى على أشده مرج الأطفال. كنت تهيئين لي الدرب إلى أمانتك، والآن كل الدروب النزقة تصلني بك وتصلي لأجلك. كنت تستسقين من البئر القصي، والآن هو ذا بئرك الحالم في قلبي، فأنزلي دلاك. أشرد في قداستك لأنك لست قديسة ولا وارعة، أزرع فسيلتك لأنني رأيتك تقطفين حبات الرطب إلى جوار طلعي وطلعك، أجهش بالترانيم على صدرك المتورد بالترس والرمح، بالملائكة والمعركة، يتنزل المطر الذي يسوف لقائي بقدميك العاريتين. من أنت فتتحول الشمس إلى حمامة ذهبية؟ من أنت فتكتظ البلد بأزهار الكرز؟ من أنت فتغني المقبرة والقبرة سويا لحنهما الدائخ؟ من أنت فيلثغ الشعر لأول مرة يا عطر يا جميلة؟ من أنت فتسكر الكروم في عناقيدها؟ من أنت فيتعمد البحر بنشوة لؤلؤتك الغائبة؟ ستغني فيروز احنا والأمر جيران هذه الليلة، ودانتي وبياتريشي دون أن تصير المدينة أرملة بعد، سيلتقيان لأول مرة في عامهما التاسع. جارتي تتحرك في مقامها الأبدي. عين أخرى. صالح العامري ومريم بنت عيسى البلوشية.
عين أخرى. عين أخرى.